السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ اش كتعاودوا؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وصحة جيدة ان شاء الله. اليوم نهار جديد وفيديو جديد. سمحوا لي تعطلت عليكم، شحال هادي ما صورتش معكم في القناة، كنت عيانه. مشيت درت التحليله ديال الكواطر ودرت ب6000، ودرت التلفازه ديال الكواطر ب6000، هي 12000 كل 6 شهور خاصني نديرهم 12000 ريال. حتى دابا باقا عيانه شوية، غير توحشتكم قلت ندير معكم هذا الفيديو، وقبلوا عليا وعافاكم الله يسهل عليكم. بارطاجيو ليا هاد القناة الخاطر راني محتاجه ليها بزاف والله العظيم، الله يسهل عليكم. ودابا نعاود لكم، قلت لكم اليوم دازمو الحوت من حدا الباب، شريت واحد نص كيلو ديال السردين، حوت ديال السردين 300 ريال الكيلو، شريت نص كيلو 150. كاين عندنا واحد البرد واحد السمين قليل، يمكن بغا يجي الثلج، عرفتو راه تنترعدو، تنباتو نترعدو بالبرد بالليل، ما عندناش المانط بزاف، شي منطقة رقاقين. ايوا الحمد لله حنا الناس دراوش، شي اللي كاين. ايوا دابا غادي ندير هاد زبدة الشرمولة، هي راه موجودة عندي، كنت ديك النهار درت منها الحوت ودرتها في القرعة ديال الزاج ودرتها في الثلاجة، اليوم جبتها تتلقايها موجود. الشرمولة كاملة راكم عارفين، قزبور والمعدنوس والثومة درتهم في الهشوار، عصرت عليهم نص حامضة وزيت البلدية والعطرية والهريسة، داكشي كامل تتخلطيه وديريه الحوت صافي. بسم الله. دابا غادي ندير الشرمولة، تنبغي نوري لكم كلشي حبابي، غير قبلوا عليا وصافي. التصوير ما عنديش اللوازم ديال التصوير، التريبيه مهرسه ليا وما عندناش المعينات، حنا اللي قال هذاك انا راه تنعدي الخوت وصافي. قبلوا عليا حاجة وحده اللي تطلب منكم الله يسهل عليكم، وانكم توقفوا معايا في هذه القناة وتعاونوني بهذه القناة، في هذه القناة غير بال partage، الله يسهل عليكم. بارطاجيو مع حبابكم، مع صحابكم، مع جيرانكم، كاع الناس اللي تتعرفوا، بارطاجيو لي القناة، راه غتديو غير الاجر والحسنات الخوت. الظروف يا خوت انا محتاجه بزاف، محتاجه بزاف لهاد القناة والله العظيم الخوت. هانتوما شفتوا ما قادرش نهضر. المهم كنمرغى من هنا من برا ومن الداخل، كاين اللي تيدير لها الشرموله غير من الداخل، حنا لا تديرها من برا ومن الداخل باش تجي دايرة تجي مقرمله صافي. هنا ندير وحده فوق وحده، نتوما على حسب تديروا كل وحده بوحدها، نديروها ماشي مشكل. تندير وحده على وحده، نحيد من الشوك. زوين هو السردين مزيان البرد، كاع الحوت كامل بصفة عامة مزيان، فيه أوميغا 3 مزيان. حنا في الجبال الخوت كاين البرد وكاين يجي الثلج، وبعادين علينا الحوانت، بعادين علينا الهرية، كلشي بعيد علينا، كنعيشو ظروف صعيبة والله. تحية لكاع الناس اللي ساكنين في المناطق الجبلية، تحية ليهم. المهم هانتوما درت وحدة على وحدة، غادي نكمل الكمية كلها باش ما نطولش عليكم الفيديو. يلا بقاو معايا وتبعوا معايا الفيديو من الاول حتى الاخر، الله يسهل عليكم. بارطاجيو الله يحفظكم. قلت لكم هانتوما من بعد ما درت الشرموله للحوت، ها هي شفتوا درت لها الشرموله، هانتوما في التواصيل من برا ومن الداخل. انا درت الزيت في المقله، غادي نقلي شي فليفلات وواحد النجيله بلاتي. والفلفله مقلية تتجي زوينة مع الحوت. الا بغيتو ديروا الحوت بوحدو قليوه غير بوحدو هو الاول، الا بغيتو تقليو الفلفله والدنجال وسميتو الفريت خليو الحوت هو الاخر، حقاش هو يخسر سميتها الزيت. صافي غادي ندير 3 ديال سميتهم. ولاني اولا وقبل كل شيء واحد النصيحة، غادي ندير شوية د الملحة لحقاش الفلفله سبحان الله حاطه التليفون غير على هذيك ربع ديال السكر. قلت لكم بلاتي نقص بعدا البوطه، نقص ليها، ندير شوية ديال الملحة الزيت ونقصوا البوطه باش ما طيرش الفلفله، لحقاش نتوما عارفين الفلفله تطير. شوية ديال الملحة نديرها هكا الزيت صافي. ايوا دابا غادي نغسل هذوك الفليفلات ونمسحهم ما يبقاش فيهم الماء، نديرهم في الزيت. عرفتوا والله الا درواح قرنا درواح نرى ما عرفتش 4 ايام هادي ولا ما عرفت، وانا ما تنوضش طايح من جاني الرواح واعر مع الحساسية، الرواح قاصح. ويلا اليوم عاد شوية الحمد لله، اللهم لك الحمد. انا دابا غسلت الفلفله مزيان، نمسحوها باش ما يبقاش فيها، ما تبقى فيها حتى قطرة ديال الماء. بسم الله. نغسل هاد الفرق هي. نرى النقا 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 هو كلشي. حاجة نغسلها نمسحها، واخا تكون الماعن وتكون الحاجة مغسولة ضروري نشللها، النقا ضروري النقا النقا هو كلشي. هنا غادي ندير هاد الحاجة ثاني. هادي الفلفلات الفريت بغيت ندير، ولكن ما كايناش البطاطا، ما كايناش البطاطا باش ندير الفريت. ندير هادشي اللي موجود، هادشي اللي كاين في الثلاجة ندير. صافي خليها تفور. دابا غادي نحضرهم الحاضرة، غنبقى نديرهم بحال هكا كيتخلاو كيتخلاو من جميع الجوانب. السوق حنا راه بعيد علينا السوق، كنمشيو. دابا غادي نحضرو نبقى نقلبهم، حيت عندي هي واحد الفنجانة غادي نقطعها دوار ولا قصيتها. ما عرفت هذاك يكون فيديو طويل، المهم قبلوا عليا كيما كان الفيديو. انا راه ما تنعرفش نمونطي كيما قلت لكم. لكم انا ما كنعرفش نمونطي، راه باش نشوف غادي نقطع واقيلا حتى ندير هادو نرجع معاكم. قطع الدنجال لكم، ها نتوما دابا انا قطعت سميتو الدنجال، ها هو قطعته دواور القشرة ديالو. غادي نقلي، غادي نبقى ندهنو بالزيت البلدية ونقليه في الزيت باش تيجي رطيطه وما تيشربش الزيت. وها الفلفله هي صافي دابا تقلات. قلت لكم البوطر قال لي الطبيب الاعصاب، دابا مع امي دابا هي واحد ال caractère صعيبة بزاف، ما تقدرش راه كاع المحيط اللي داير بها العائلة عارفينها صعيبة قاصحة واعرة. عرفتي راه شفتو الفيديوهات ما تخلينيش ندير الفيديوهات هكا على خاطري وسميتو. وال live تندير لايفات في تيك توك راه شتا كتبقى تغوت تغوت، caractère ديالها صعيب بزاف. العائلة عارفينها واعرة، تيقولوا واعرة بزاف صعيبة. ها انتم نقصت لهم شتي الفلفله ملي درت لها الملحة ما طابت ما والو. بقاو ديروا لها الملحة في الزيت وديروها، ديروا شوية ديال الملحة في الزيت عاد ديروا الفلفله ما غادي تصير ما والو. صافي دابا خلاو هاد سميتهم البطاطا. راه بغيت ندير الفريت قلت لكم ما بقاش لينا البطاطا. والسوق عندنا بعيد، الحوانت بعاد، الهريه بعاد، كلشي بعيد علينا. خاصنا الطاكسي، السوق تنمشيو ليه بالطاكسي الا بغينا نمشيو. 160 من هنا و 160 ثاني ترجعي هي 320. نمشيو للمجي نديرهم شي تقلاو مزيان. صافي راه تقلاو. دابا غادي نشوفها واحد شنو هو الكسكاس. ها نتوما حنا راه ناس دراوش وناس بساطة، ما فينا لا شي كيلة على طبيعتنا، الحقيقة في الدقيقة. انا غادي الفلفلة نحيدها باش ندير الدنجال. ايوا صافي والغدا ديالنا ها نتوما شفتوا الفلفلة. ودابا غادي ندير سميتو، نجيب الزيت البلدية ونبقى ندهن. بلاتي حكا ندير لها الملحة، الملحة ندير لهم الملحة الدنجال ها شوية قليل. هانتوما خلطت الدنجال، خلطو في هاد المليحه. ايوا نبقى ندهنو بسميتها هانتوما، وندهنو بالزيت ونقليه. صافي دابا درت ليه الملحة، خلطوه مزيان في هاد الملحة. راه غسلته بطبيعة الحال مغسول ودرت ليه الملحة. دابا غادي نبقى ندهن بالزيت ونديرو في المقله. الزيت البلدية تيكون رطاب، ما تيشرب لا زيت لا والو، تيجي بحال ال éponge، تيجي بحال ال éponge. ندير شوية في هاد الغلاقه نبقى نهز بصبعي وندهن. صافي غادي نحطها هنا. ايوا دابا غادي نبقى ندهن بحال هكا بالزيت. بسم الله، ندهنها من هاد الجهة ومن الجهة الاخرى، جوج جوايه. وتنتمنى عافاكم تبارطاجيو ليا القناة، وباقي كل جديد ان شاء الله في هاد القناة ان شاء الله بحول الله. ها تبارطاجيو ليا القناة، الله يسهل عليكم. غادي يكونوا مفاجآت جداد، مفاجآت زوينين. هانتوما شفتوا تندهنو بالزيت البلدية وتن نقلي. هانتوما البرد ضربنا البرد، عرفتي كاملين ما يضرب تيلصق هذاك الرواح. دابا فاش يكون في واحد في الدار تيلصق في الاخرين، إن كان في خويا يلصق فيا. وقتو هذا ملي كيكون الحال بارد. يكون صعيب الحال. حنا ما عندنا لا réchaud ولا شي حاجة، داك السخان والو، عندنا الله سبحانه وتعالى. ودعاو معايا الخوت، قولوا لي الله يدير لك التوجه ديال الخير اختي سعيدة. وهاد الكومنتيرات وبارطاجيو ليا القناة، الله يسهل عليكم. وكثروا من الكومنتيرات، كل واحد يكتب جوج كومنتيرات ثلاثة، علاش ما قديتو، واخا غير بوسات قليبات. وهذا الله يحفظكم، كل واحد يتفرج فيها في واحد الفيديو ولا جوج من الاول حتى الاخر، غيسهل عليكم. يمكن نزيد واحد شوية ديال الزيت هنا بلاتي. الدنجال مقلي تيجي يا سلام، قليتيه بهاد الطريقة. نتوما جربوها وردوا عليا الخبار التعاليق. تنكمل كاع الكمية، درت واحد الدنجال وحده. دنجاله وحده اللي درت، وثلاثة ديال الفلفلات، ونص كيلو تاع السردين. بارك الله يجعل البركة. كما تنقول لكم ديما، واحد اخر شرب كاس تاع الماء، المهم غيكون هاني، كون غير هنا راه كاين كلشي، غير تكون مهني بعقلك، ما يكون لا صداع لا غوات لا والو، راه بخير. هانتوما شفتو، غنستمر حتى نكمل الكمية كلها. غنمشي ديك النهار للمارشي، وجدت كيلو ديال سميتها، كيلو تاع الفلفله، كيلو تاع الدنجال، وجدت كيلو تاع مطيشه سالات، وجدت سميتها القبيصه ديال الشيبة ب30 سالات. واحد راه تعيا والله الا تعياي، وتسخري من الحانوت بزاف، ملي ما تيكونش العوين ديال هذاك راه كاين الله صافي. انا دابا كملت الكمية صافي، غادي نغسل دابا يدي. السربيته ديما ندير انا السربيته نقية، ديما تنديرها حدايا هنا، تنبقى نمسح بها يدي، تنغسل ونمسح. عرفتي يدي كاملة بالما. دابا الحال بارد، تتنوض مع الصباح تغسلي المواعن، ديري الفطور، الله يجعل هذاك اللي الله يسمح ليا من الوالدين. وصافي دابا غادي نقلبهم، نقلب فيهم بحال هكا حتى تيطيبو، نقلبهم على الجهة الاخرى. قلت لكم ها نتوما انا دابا قليت الفلفله، قليت الدنجال، درتهم كلهم هنا، ما فيهم يبقى يدير في الطباصل بزاف كثارين، الحوت تيبغي هو الطباصل بزاف. ايوا دابا غادي ندير سميتو، غادي نقلي هاد الحوت نديروه في الفينو. ها نتوما هنا ربعه ديال الفينو، ماشي ال force، الا درتو في ال force تيدير الدخن كاع تيحرق سميتو. ديروه في الفينو. غادي نقص البوطه، نقص بحال هكا شوية. ايوا غادي نبقى نديرها في الميكا. هنا قلت لكم راه ما فينا لا الشيكيله كندير في الطباصل. هنايا في الميكا نديرو وقلي، نديرو لوح في المقله، اللي طاح في المقله يتقلى. هانتوما غادي نمرغو في هاد الفينو مزيان، تيجي مقرمل تيجي محمر مجمر، تيجي يا سلام تبارك الله ما تقنعيش منه. هذيك النهار درتو عرفتي تبارك الله، الله اللهم بارك وزد في ذلك، نص كيلو كلينا كامل، جا لذيذ وبنين. ندير فيه الهريسه الربيع الثومه، تيجي يا سلام السلام يا سلام. صافي انا دابا غادي نسكت واحد شوية بحال هكا وغنديرو في المقله. بسم الله. ها نتوما غادي نستمر تنكمل الكمية كاملة اللي عندي. هانتوما وحنا ما عندنا لا شرجم لا والو، غير بيت واحد. عرفتي الدخاخن ديال القليب يبقى داك الدخان في البيت. ودابا مع دابا الحال بارد وصبات الشتا، عرفتو الحيوط كاع غادي ندمها، ما عرفت علاش بحال رزود. حنا عندنا رزود عندنا حنا رزود في الدار، عرفتي الحيوط كاع غادي ندمها، عرفت علاش ما فهمتش. شي كان ديال الحجار ديما في هاد الوقيته ديال الشتا تكون هكا، تكون ندا، تكون ديك الماء مع الحيوط بحال رزود. غنستمر بحال هكا نزيد غير وحده، لحقاش المقله دايرة راه خاص الزيت، خاص سميتو الحوت يجي عايم في الزيت باش يطيب مزيان بحال الشفنج، ميكونش الزيت قليل باش يجيكم مقرمل ومحمر. هانتوما غادي ندير غير ثلاثة. صافي غادي نقليهم. ايوا ونرجع معكم نقلي الكمية كلها وغنرجع معكم مع طبق التقديم. يلا بقاو معايا وتفرجوا ليا في الفيديو من الاول حتى الاخر، الله يسهل عليكم، وبارطاجيو ليا القناة الله يحفظكم. يلا ها نتوما من بعد ما قليت الحوت، ها نتوما شفتوا السرديل، شفتوا كي جا مرغتو في داك الفينو، جا مقرمل ومحمر ومجمر يا سلام، ما محروق ما والو. خاصك تحضيه، تبقى رادة ليه البال ونقصي عليه البوطه، بقاي تقلبيه من هاد الجنب ومن الجنب الاخر حتى تيطيب وحيديه. شفتوا جا مقرمل يا سلام. وها الفلفله اللي قليت في الزيت قشرتها، حيدت لها الزريعه ديالها القشرة ديالها. الدنجال حتى هو ها هو داير كي البونج، ما تيجي يشرب لا زيت لا والو. هانتوما شفتوا تيشرب لا زيت لا والو، محمر تا هو زوين ورطب بحال تتاكلي في البونج. ايوا هذه هي الغديوه ديالتنا المتواضعة. كما قلت لكم حنا راه غير ناس بساطة وناس دروش على قد الحال اللي كاينه تنشركها معكم. واخا ندير غير كويس ديال اتاي نشركو معكم احبابي. كما تنقول لكم ديما الواحد يشرب غير كاس تاع الماء، المهم يكون هاني، المهم يكون غير لهنا لهنا وراحة البال هو كلشي. ها نتوما السريديلات، نص كيلو ديال السردين شريتو، راه غسلتو صاوبتو قديتو، درت ليه العطريه ديالو، راه شتو الشرموله داكشي كامل. ها نتوما قليتو في الزيت جا محمر محروق من حتى حاجة. وها الفلفله حتى هي قليتها في الزيت وحيدت لها القشرة ديالها الزريعه ديالها، الدنجال تا هو كذلك راه شفتوني قليتو، دهنتو، درت ليه شوية د الملحة، دهنتو بزويته بلديه وقليتو باش تيجي رطب، تيجي كي l'éponge. ايوا هادشي اللي كاين، وعافاكم الله يسهل عليكم. بغيتكم تعاونوني في هاد القناة، بغيت ربي يكون لكم عوين. عاونوني غير بال partage الله يحفظكم، بارطاجيو ليا القناة وتفرجوا ليا في الفيديوهات من الاول حتى الاخر. الا ما كنتوش مساليين غير خليو الفيديو دايز، غتحسب لكم اجر وحسن عند الله سبحانه وتعالى. خليو الفيديو دايز وديروا like وكثروا من الكومونتيرات، كل واحد يكتب 4 الكومونتيرات 5 اللي ديتو عليهم، ديروا بوسات قليبات ورضات اللي كان. الله يحفظكم، الله يسهل عليكم، الله يسر اموركم يا سيدي يا ربي. وراه باقي غادي يكون الجديد ان شاء الله في هذه القناة ديال شهيوات سعيدة، باقي غيكونوا مفاجات جداد، شهيوات جداد ان شاء الله يا سيدي يا ربي. غير دابا باقي ما عنديش لوازم الفران وداكشي. المهم باش ما نطولش عليكم الفيديو، يلاه بسلامه حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. تبقاو على خير، ما سخيتش بكم. Gros bisous لكم، بسلامه حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. وراه دائما غيكون الجديد ان شاء الله في هاد القناة ديال شهيوات سعيدة. وما تنساوش ال partage، الله يسهل عليكم، بارطاجيو ليا القناة الله يحفظكم. يلا bye bye، تبقاو على خير، بسلامه الفيديو الجاي ان شاء الله.